السلام عليكم الاخوان واخوات، من تكونوا في صحه جيده لانتم لا الطويره ديالكم. اذا اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا هاد الطائر هو كياكل من اليد ديالي، اذا كياكل الزوان. هذا الاخوان شديته حتى خرج من العش، اذا حتى تفطم على والدي عاد بديت كندريسي فيه. اذا الاخوان اللي بغى يعرف الطريقه يكمل الفيديو باش يعرف الطريقه باش يدريسي فرخ يلا خرج من العش، اذا بلا ما يحتاج ياخذه وهو صغير ويبقى يوكلو بالسوران. اذا الطريقه راه سهله الاخوان، وحاولوا ديروا شي تعليق وتخلوا جيم. ان شاء الله راه غتكون مسابقه عما قريب، والاخوان اللي غيشاركوا في المسابقه هما اللي كيخلوا لي التعليقات وكيديروا جيم الفيديوهات، هما اللي غندير لهم ان شاء الله مسابقه. انا غنعزلهم وندير لهم القرعه، واللي يربح ان شاء الله راه نصيفطوا ليه الجائزه عما قريب ان شاء الله. ان شاء الله راه قريبه تكون. ايوا الاخوان ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس، وكملوا الفيديو باش تعرفوا الطريقه كيفاش دريسيت هذا الفرخ الاخوان، وشحال المده اللي داير تقريبا باش دريسيتو. اليوم غنهضروا على واحد الموضوع، لان الاغلبيه كيسول عليه، يقول لك واش يمكن لي ناخذ الفراخ اذا حتى يخرجوا من العش عاد ندريسيهم. اذا كما كتشوفوا الاخوان هذا الفريخ هو، اذا يلا تفطم على والديه. اذا غندريسيو ان شاء الله معكم وغنشاركو معكم الفيديو الطريقه ديال الدريساج ديال الفراخ يلا تفطموا على والديهم. هانتوما كما كتشوفوا ها يلا بدا يطرطق الزوان. اذا نعزلوه، عزلنا على والديه وغندربوه ان شاء الله. ضروري الا بغيتي تدرب الفرخ الاخوان، اذا ضروري خاصك تعزلو على الفراخ الاخرين، متخليش مع الفراخ الاخرين باش يدرب مزيان. هانتوما كما كتشوفوا الفريخ تقولوا ما كيطير ما والو الاخوان. ونحاول ناخذ شي فرخ اللي كيكون يبان ليا دروش، فرخ كنشدو ما كيخافش مني ما كيعطش ما والو، فاهمين؟ انا راه كاين هذا الفريخ ها هو زيتو، اذا غندربوه ان شاء الله، وعلى ما بان لي غيكون ذكر. اذا نحاولوا تاخذوا شي فرخ اللي ما كيخافش بزاف، ملي كتشدو ما كيخافش بزاف وما كيعض ما والو باش يجيك في التدريب ساهل. وبالنسبه للتدريب الاخوان ضروري غنديروا ليه سكوتش حيت راه ولا كيطير، ملي غنبغي نشدو في يدي غيطير. ديروا ليه السكوتش ونبداو بالتدريب ديالو ان شاء الله. وكل نهار ندربوا واحد مده ديال ساعه بحال هكاك، ساعه تكون مفرقه الاخوان. لان واحد ربع نهزو واحد ربع ساعه نلعب معاه، نعطيه الماكله في يدي باش ياكل هكا ربع ساعه والثاني. اذا النهار فيه ساعه ولا ساعه ونص تكون مفرقه، وهكذا ان شاء الله راه غيدرب معاك الطائر. ومن يبان لك بدا كيدرب هذيك الساعه راه غتحيد ليه السكوتش باش يولي يطير ويجي عندك وتعطيه شي سميه. هانتو الاخوان ها هو طار، نجيو الاخوان ونكمل معكم. اذا احنا جبنا الاخوان طار، شديتو بالززره ولا يطير مزيان، وكما كتشوفوا اللهم بارك اذا راه غادي يخرج ذكر. اذا باش عرفتوا الاخوان واش ذكر ولا ذكره، انطلاقا من الكير الاخوان، من كيكون الكير بحال البنفسجي في الصغر ديال الطائر وفيه بحال شويه ديال الزروقيه كيخرج الاخوان ذكر. اللي كان بان لينا بحال الازرق بير الكير ديالو فيه الازرق بحال الازرق والابيض، هذيك الساعه كتخرج نتوه. اما الا كان الكير ديالو بحال هكا بنفسجي وفيه شويه ديال الازرق كتخرج الاخوان في الغالب كيخرج ذكر. اذا هذه الطريقه ماشي كتعطيك 100%، ولكن واحد النسبه ديال 90% ما بين 80% و 90% كتعطيك صحيحه الاخوان. اذا نسكوتشيو ان شاء الله ونبداو التدريب ديالو الاخوان. اذا كما كتشوفوا الاخوان حنا درنا ليه سكوتش، ضروري من السكوتش الاخوان حيت لما درتي ليه سكوتش غتحطو في يدك وغيطير وغتبقى تلعب معاه ويطير وانت تجيبيه وتبقى تلعب معاه النهار كامل وما دير معاه حتى شي حاجه. اما ملي كتسكوتشي راه كيتبت الاخوان، كيطير النوبه الاولى المره الثانيه واحد شويه كيعرف راسو ما كيقدرش يطير صافي ما كيبقاش يطير. يعني كما كتشوفوا هو واخا كيطير يطير في بلاصتو ويعاود يحط، وهكذا نتوما غاديين مع التدريب بشوي بشويه الاخوان.
كما كتشوفوا نتوما غاديين معاه بالتدريب. شدوه، نلعبوا معاه، حكولو راسو الاخوان، حكولو راسو، نبقاو نعطوه الماكلة عاوتاني ياكل في يدينا من يجوع. هكا الاخوان كل نهار بحال هكا شويه شويه نلعب معاه بحال ما هكا حتى يولف. هذيك الساعه مني ما يبقاش يطير من فوق من يدي، وهذيك الساعه نولي نحطو على صبعي. الاخوان هذه هي الطريقه باش ندربوه. ومع الفرخه الاخوان باقي صغير راه دغيا غيولف، ماشي بحال واحد اللي كيكون كبير في العمر. وبالنسبه للاسم ديالو الاخوان راه حتى يولي هذيك الساعه يولي يحط لك فوق صبعك، يولي ياكل من يدك، وتحاول تجوعي الاخوان وتعيط عليه بالاسم اللي اختاريتيه ليه، ومن يجي عندك عطيه ياكل، وتبقى غادي معاه هكا تيولف. صافي كيولي كيسمع سميتو يجي عندك، حيتاش عارف راسو غياكل يجي عندك بوحدو. شتي ها هو تبات الاخوان دابا هو ورصه، مبقاش كينقص بزاف، ونبقاو غاديين معاه هكا بشويه بشويه. انا الاخوان حتى دوز واحد المده، اذا واحد اليوم او يومين، ونوريكم الطائر فين وصل ان شاء الله. أنتم الإخوان إذا التطور ملحوظ بعد مرور يومين الإخوان. الفريخ ولا كيوقف على الأصوات ديالي، باقي كيعاد شوية، بحال اللي شاري شوية د الفريخ الإخوان، باش ما كاين غير بوحدو هنايا. داكشي علاش قلت لكم حاولوا تعزلوا الفرخ اللي كيبان لكم ظريف هادي ما كيعظمو والو، فاهمين؟ هذا شويه قبيح الاخوان، ولكن المهم هو التدريب ديالو غادي، اللهم بارك. دابا راه بعد مرور يومين تقريبا بالتدريب غاديين معاه. اذا الاخوان نكملوا التدريب تاعو، من يبان لنا شي تطور اللي ملحوظ عاوتاني نعاودو نصورو لكم. اذا ها النتيجه الاخوان بعد 4 ايام. الطائر ولا ياكل من اليد مباشره، ما كيخاف من والو، وباقي ندير ليه سكوتش غير في جناح واحد، حيت له سكوتش من جناح وخليت له جناح. غنزيد واحد 3 ايام ولا 4 ايام، انا على حساب الطائر. يعني كيبان لك الطائر، بالك الطائر راه ولا ما بقاش يخاف منك بزاف، واللي يجي عندك هادي ديك الساعه تحيد ليه السكوتش وتبدا تخدم معاه عاوتاني، تخدم معاه واحد شويه عاوتاني باش يولي يجي عندك، يطير ويجي عندك. اذا غنستمروا معكم الاخوان في فيديوهات. اذا من غير هذا الفيديو ان شاء الله نعاودو نزيدو شي فيديو اخر يبان لكم الطائر فين وصل في التدريب ديالو. يعني كما كتشوفوا اللهم بارك، الطوير كياكل في اليد ديالي، ما خايف ما والو. ايوا راه دابا وليت مني كنمشي عندو القفز، يكون في القفز كنحل الباب كنعيط ليه كيجي عندي، كيخرج من القفز ولا بوحدو كيخرج، ولا كيبغي كيعجبو الحال فاش كيخرج ولا كيخرج بوحدو. هادي مازال ما طلقتوش يولي يطير، اما ملي نطلقو يولي يطير يولي يجي عندك دغيا هاديك الساعه، حيتاش كيولي يطير يخرج يطير كيلقى الحريه ديالو بالخف يجي عندك. اذا الاخوان واخوات كان هذا هو الفيديو، اذا نتمنى يعجبكم. اللي مازال ما مشترك في القناه يشترك في القناه ويفعل الجرس ويحط شي تعليق زوين ويخلي جيم، وتفاعلوا الاخوان، تفاعلوا ان شاء الله. عما قريب وتكون هناك مسابقات، وتكون بطبيعه الحال مسابقه للناس اللي كيتفاعلوا معنا في القناه وكيبارطاجيو معنا الفيديوهات وكيخلونا تعليقات وجيم. اذا هادو هما ان شاء الله اللي غندير لهم مسابقه، ندير القرعه بيناتهم ان شاء الله وتكون عندهم مسابقه. اما الناس اللي ما كتفاعل معايا موالو، انا ما يمكنش ليا انا ندير شي واحد مسابقه هو ما كيشاهدش حتى المشاهده، وهاديك الساعه من يسمع راه كاينه مسابقه يدير ليا تعليق وهادي باش نختارو، ما يمكنش. انا بطبيعه الحال غنختار اللي كيتفاعلوا معايا دائما كيخلوا ليا تعليقات، هما اللي غندير لهم قرعه ما بيناتهم ويربح شي واحد ان شاء الله فيهم.